مع السنة الثانية ومن بعد حبس. لا ما قراش. كي عول هذا العام يجي ما لقى ni bac ni dossier senior. وانا عند انا شفت. كاش عندنا حنا حوسنا له في 2000. قلت له هذاك استاذ زعما، قلت له يا استاذ، قلت له انايا كنت نقرا هنايا، كنت نقرا في الداخل، خرجوني من la classe، قالوا لي ال dossier تاعك ما لقيناش، الباك تاعك ما لقيناش. قلت له كيفاه ما لقيتش الباك تاعي، انا وين نروح دوكا؟ قال لي ما عندي ما ندير لك، قال لي الله غالب. les PV عندهم les PV. قال لي روح حوس في l'archive لتحت. قلت له انا، قلت له هذه ماشي خدمتي استاذ، الله يسترك الاستاذ، هذه خدمتي انا نحوس في l'archive. لا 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 ما خدمتك، انا حوس لك خويا، انايا وش ذاك النهار حوس لك. لا لا دوك بصح كيفاه في جامعه جزائرية يتبحر dossier ك ويتبحر bac l'original تاعك؟ LMD ما عندناش. ما يتبحرش، يكون يتخلطوا. إيه. ما يتبحروش، يتخلطوا. دوك نقول لك اطلع الفوق deuxième étage وين كاين les وريت له، وريت له. امل زعيم، امل زعيم، parce que البلاصة كي هبطوهم من هذيها. حوس خلها، عطيها le nom prénom تاعك، دوك تصيب لك ان شاء الله تصيب. مع les abandons. امل زعيم. اللي من بينها. وقال لي شوف دليله، شكون دليله هذا؟ المهم يعطيكم الصحة، بارك الله فيك. امل زعيم وين؟ شحال اللي هضرنا مع هذاك النهار هذاك السنينه إيه. اللي قدام هذاك البيرو ما كانش هذاك النهار. خلاص دوك نشوفوا، يعطيك الصحة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما لقاتوش، حوست عليه ما لقاتوش. ما نقراش. كامل لا اللي عندي solution اخرى ما عنديش. والحل كيفاش ندير؟ ما نقراش. ما عنديش solution اخي، مين حنصيب لك انا solution؟ بصح شكون اللي عنده الحل؟ انا وين نصيب لك الحل؟ انا وين نصيب لك الحل؟ معليش انت ما عندكش الحل، وين اللي عنده الحل؟ تبحر لي الباك تاعي، عبوكش معناتها الباك. ماشي حاجة سهلة تجيب ال bac. archive هذا malgré نتخرج منه يقعد ال dossier تاعي كيما هو، qui prouve بلي انا قريت في هاد la fac هذه. عباك incroyable، مانيش مصدق على بالك. qui prouve باللي سجلت عندنا. ها هي لك la preuve. انا ما على بالي. هاي لك la preuve بلي انا سجلت عندكم. من بنمسوس. معليش هاي لك la preuve بلي انا سجلت عندكم. هاي لك la preuve. هاي لك la preuve. هذه في 2009. هاي لك la preuve بلي سجلت عندكم. هذه اصلا ماهيش معترف بها. علاش ماشي معترف بها؟ او فيها ال cachet تاع واسمو؟ cachet تاع شوفي. ايه شوية هكا واحد باش يطلع. نعم. فيه. عباك واش قال لي الاستاذ زعما؟ قال لي ما عندي ما ندير لك، عباك مانيش مامن. كيف باك انا جبتو بوسمو بالعنب باش يقول لي مانيش مامن؟ شفت انا بعثت لك المسؤول، هو responsable علينا، هو supérieur علينا، هو واش انا ما عندي ما. صح اختي انت جاتك normal يتبحر dossier فيه الباك تاعي l'original، فيه ديبلومي، فيه صوالحي، حاجة عادية هذه. صح انت ماشي normal انك ت abandonner عامين ونص. بصح malgré tout l'archive يقعد فيه كلش، ن abandonner ولا ما ن abandonner ش يقعد فيه. انت كي تروحي la fac اللي كنتي تقراي فيها تلقاي dossier ك ولا ما تلقايش؟ qui prouve بلي انت قريتي في هاد la fac؟ شوف هذه la fac صار فيها بزاف تغييرات اللي صاب à chaque fois ي déménager و à chaque fois c'est pour ça تبحروا كاين des dossiers صح تبحروا. بصح معليش صح le cas ديالي تبحروا بصح يديروا لي حل، ما كاين حتى حل، ما نقراش خلاص. والله ما على بالي، insister معاها انا هذا واش نقول لك.